المايسترو. ما بزعلش وما بندمش لو الخلق هتكسرني، ما بتعبش وما بغلبش ثابت ولا شيء هيكسرني. سلطان الفحالة في شدة لا تغني، زي طلبته في العزلة بلاش نعرف نسودها. مثل القائد علي جزمة سنانك يمكن مفيش كلام، ومحمد كفتة ومحمد أزمة بشوات فرد جيت العالم. قلبي مطلقة اللي سابني وقلبي مش فارقة، واللي شاف على إيدي مجرأة شوفوا المنشرة. خد على خده جاي يقول لي كلام مش قده، عارف إني نازله في أرضي ينفع ومخلص. في زمان البخل ده موضة مفيش خد كله بيقولها، ده عامل عشان حياته سودا يا عيني طلع من الأموال. أزمة البخل أوضة ومليانة رزق فيها، قالوا صاحبك على عيبه ولا صاحبي ده كان غيره. لو القرش دخل جيبه ياخد تأويلة ما تشوفوه، ده فضل بيقولي وصحيح طلبت أنا منه المعقول. بدون عافية الندالة ليكوا مسؤولية، يلا قلتوا كتير عليا انتوا تموتوا ما فيه. مهما تقولوا انتوا منتجدة مفعولوا، كله شغال تنقول أصل فعلي مفيش. قالوا السنجو هذا حرام ده فيها فيروس كورونا أتاك، طب احنا عرفنا النهاية يا موت يا علاج يكون فعال. لكن فيروسنا في صحابنا ملوش علاج طبعا لأنها هتوحشكوا كتير عادي. تمام يا عيال بتتسقي مفيش حاجة اسمها تراضي ولا زميلي ولا شيء، هيجي يوم آخر صابر هتحول واجب حقي. انتم حالة في الخير أجمل رسالة، كلكم بحزب الندالة ليكوا على بعضيكوا. شفنا منكم اللي ما شفنا في زمانكم، فرق شاسع بيني وبينكم خير أنا عليكم. تشوفني تكون ظابط حاله ويشوف جيبه خمسة معاه، قالها ماشي عشان ماله وقال صاحبي اللي أنا بنواه. نديكي شوف غيري حسابي يا صاحبي مش هنساه، هشغل قلبي في الطيبة هلاقي الناس هتديني، هجوك قلبي في مصيبة هلاقي الكل يحييني. أنا مبيت في تحشيبة بلاش المحكمة تعالي. صوتي باردة الصحاب دي قلوبها باردة، اللي بزرع في أرض وردة زرع في أرض الشوق. اللي حصل له كل يا زميلي وأنا فسرنا، لو في قلة نظر أقول مش هسيبك مخلوق. أنا من